Bon ماشي وحدي وحدي، ما نكذبش عليكم، كنت نقرا في ال CEM البنات، اقسم بالله كنت نتخيل بلي في عيد ميلادي 27 نكون عندي زوج دراري، طفله وطفل، ولا زعما يكون عندي un enfant نكون enceinte وندير l'anniversaire تاع 27. انا ملي كنت صغيرة كانت عندي فكرة نجيب دراري وانا صغيرة parce que j'adore les enfants، و tellement ما عندناش فاميليا وما عندناش مالين، يعني عائلة كبيرة، دائما كنت نحب نكري عائلة تاعي، بصح حنا عائلة صغيرة. Donc كنت دايرة في راسي كي كنت صغيرة نقرا في ال CEM في ال lycée، même كنت في la fac، كنت دايرة في بالي بلي زعما نتزوج على l'âge de 22 ans ولا 21 ans، و في l'âge de 27 يكونوا عندي زوج دراري، يكون عندي زوج، يكون زعما عندي زوج enceinte، ولا عندي un enfant نكون enceinte في l'anniversaire. حاله مكتوب، مكتوب ربي. مكتوب ربي سبحانه وتعالى. سبحان الله. شوفوا واش كاين resto من هيك. بيجينغ، عباكش معناتها بيجينغ؟ معناتها بيكن. انا نجي ناكل هنا دايما، mais اول مرة نشوف بلي كاين resto اسمه بيجينغ بيكن. بيكين وين كنت انا في la Chine. ديري عيد ميلادك في الملعب، ملعب تاع بوي، خلوني ندخل la tarte وشموعه ولا. عجبتك الكوت ديفوار؟ Oui, c'est une découverte، حاجة جدد بالنسبة ليا. Deuxième tour يسموني تما، اي روح دير ال vaccin اذا حاب تجي، ماشي انت ماشي داير vaccin تحوس تجي deuxième tour. غدوه اذا ربحنا روح تجري دير vaccin، روح تورينغ دير الفيزا ديالك. نضل نبعث لك ما ترديش. نحبك، نحبها هاد الطفلة. علاش راكي منفخه؟ Parce que رقدت واحد، رقدت على 10 تاع الصباح نوض دوكا. رقدت 11 ساعة على بها نوض هكا. ما شاء الله عليا بسلامتي يا اختي، ما مطبزاش هبه الحمد لله، مانيش دايرة فيلتر. فهمينا كيفاش نجاوب. Alors الخطوة الاولى روحوا ديروا vaccin، غدوه غير نربحوا روحوا كاع ديروا vaccin في باستور ولا في، parce que بلا vaccin حتى ما كاش فيزا، بلا vaccin ما كاش، même يجيبوا باطل les supporters، زعما رئيس الجمهورية يمد des places gratuites للمناصرين يروحوا لكوت ديفوار، انت ما تجيش اذا ماكش داير vaccin. زعما تروح، زعما هما غير يربحوا غدوه ان شاء الله يا ربي يتاهلوا، الناس كاع تصدم للقطار والباستور، كي تروح نتايا يقول لك خلاص ال vaccin، imagine ما تروحش كوت ديفوار دير vaccin. سوا غدوه غير نربحوا من نتوما روحوا صدموا الباستور ومن بعد تروحوا تورينغ يديروا لكم فيزا، ومن بعد تستناو اذا عمي تبون عطانا des places gratuites تصدموا كاع، تجو كاع بنات ودراري. اذا قعدت في la promotion راهم دايرين déjà promotion على ال billet. وشنو روحوا organisés، ما تجوش وحدكم، parce que اللي جاو وحدهم صرا فيهم الباطل. ما عرفوش وين يقعدوا في les stades، قعدوا وسط les groupes الاخرين، ما لقاوش كيفاش يديروا transfert و les hôtels وكاع خلوطه. كي تجو organisés عندكم بوس يرفدكم من l'hôtel، يستناكم من l'aéroport تاع Alger، يعطوكم les badges، يعطوكم اسماوات les hôtels في l'aéroport، يمدوا لكم les tickets تاعكم، يدوكم يغدوكم يعشوكم يدوروا بيكم، يديبلاسيوكم للستاد، يحطوكم وسط ال stade. Le reste اللي جاو freelance وحدهم تمرمدوا شوية. ما ننصح حتى واحد يجي وحده، اللي جاو en groupe هما اللي لقاو لوحدهم. tout. اللي جاو وحدهم هما اللي يتمرمدوا. ديري لنا cadeau بمناسبة عيد ميلادك. تسمى عيد ميلادي normalement نتوما ديروا لي cadeau، ماشي انا ندير لكم cadeau. طولت الماكلة. سمنتي ولا كي منفخه؟ لا لا سمنتي اختي بسلامتي، عندي عام وانا مشي انا، خلوني نسمان. Le bonheur تاعي كي نعاود نشوف روحي سمينه ونعاود ندير تقبيل ولا ندير les positions عادي. مايا علاش ما ديتينيش ل Côte d'Ivoire؟ نهلا روحي وجدي passeport ك parce que فيها deuxième tour وامشي تجي. اروحي مرحبا بك، يا عاجبك الحال هنايا magnifique. روحي ديري vaccin، شوفي اذا ربحنا غدوه ان شاء الله وتاهلنا، روحي ديري vaccin في باستور وروحي للتورينغ دفعي الفيزا، ومن بعد نعطيك كيفاش ديري les étapes الاخرين. Oui ma chérie، راني في ال Côte d'Ivoire، حندير لكم تعليق ونثبتو نكتب شوية Côte d'Ivoire. مربوحه ان شاء الله، ان شاء الله. راكي منفوخه انتي من رقاد؟ Oui انتي من رقاد وزنت بصحتي. دوك نبعث لها انا لا في privé فاهمه كاش ديري اذا حابة تجي، اذا تاهلنا غدوه ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نطلعوا بوك deuxième tour. هذا ما كان. تعيشي حليت assurance قولهم يديروا لي pub assurance، ما je pense ما oui مازالني في ال Côte d'Ivoire. كان نربحو ندير لكم، انا نخمم اذا ندير لكم concours تاع les iPhone ودراهم، ولا ندير لكم دراهم و زعما deux voyages deux personnes نجيبهم من Côte d'Ivoire. رقبتي c'est goitre أبيعي منفخة. اختك ما جاتش، اختي عندها بنتها، انا كون عندي bébé ما نجيش. انا لو كان عندي bébé ما نقدرش نجي ل Côte d'Ivoire parce que ما c'est pas possible. طوموبيل ان شاء الله plus tard. ان شاء الله. ال goitre كان مقلقة بزاف هاد الايامات، نفخ لي ال goitre. شو رقبتي شراي les hormones مع ال goitre مع التقلاق تخلطوا. زينتي الله يبارك يسمنتي اختي. خمس لوقيه كنت 50 كيلو في رمضان قريب مت. ساره نحبها خير، ça fait plaisir كي تحبي اختي، ça fait un grand plaisir. مايا كي تهبلي وطيحه سلامات، حمرت شوية تكررت شوية mais ça va. هذه هي الدنيا، طيحه ونوضه. مايا راكي تسخفي فينا. لا لا سلوقي خير. كذبي على روحك كيما تسمعنيش كي تكذبي على روحك. انا نخليكم البنات جايبين الماكلة، انا نروح نتعشى وغدوه ان شاء الله ندير لكم live تيك توك ولا هنايا. Bonne nuit، حبكم، الى اللقاء.